هاد الشاب لقاو الجثه ديالو في بزاف ديال البلايص، جثه اللي مقسمه لثلاثه ديال الاجزاء. الاب كيقول بغيت ندفن ولدي مره وماشي بزاف ديال المرات. في بداية حلقة اليوم، وقبل ما نلفت الانتباه ديالكم للتفاصيل اللي فاجأت الكثير من الناس واللي ما يتوقعها حتى شي حد فيكم ولا يمكن لأي عقل أو منطق يصدقها، غادي نوضح لكم الأسباب الحقيقية وراء ما حدث للطالب إيهاب أشرف عبد العزيز اللي تم التقسيم ديالو 3 ديال الأقسام، وكل قسم كان في مكان مختلف. أب الضحية الحاج أشرف عبد العزيز رجل متدين ملتزم مربي ولادو على التدين والالتزام، وبالنسبة للشغل ديالو فهو كيشتغل في الأدوات المنزلية، وهو كيتعتبر من الناس اللي لاباس عليهم، يعني الحالة المادية ديالهم ميسورة والحمد لله. عنده 3 ديال البنات وولد وحيد للاسم ديالو إيهاب ترتيبه بين خوتو الثالث، كاين 2 بنات كبر منه وبنت صغر منه. اش غادي نقول لكم؟ إيهاب بحال الملك، أدب، تدين، التزام، ثقافة، المستوى العلمي فوق الممتاز، وفي سنة أولى بكالوريا، عنده 16 سنة، شاب متربي بزاف، واحد العائلة اللي ملتزمة، كيصلي كل فرض فوقته، والنهار اللي حصلت فيه الواقعة كان إيهاب صايم، وبحالو بحال اي تلميذ كان كيدير الدروس الخصوصيه في بعض المواد. في داك النهار اللي وقعت فيه الواقعه كان كيدير درس خصوصي في ماده الفيزياء. منين سالا الدرس ديالو مع العصر اتصلت به الام ديالو باش تطمن عليه وتسولو فوقاش غادي يجي، على اساس انه صايم وخاصو يكون في الدار قبل اذان المغرب. رد عليها قال لها انا غادي نجي على رجليا باغي نتمشى باش نجيب المغرب. قالت ليه صافي مزيان ولكن ما تعطلش علينا. اذان المغرب قرب وايهاب مازال ما وصلش، واذن المغرب وايضا ايهاب مازال ما وصلش. الام ديالو تقلقات عليه وكل شويه كتصل به، التليفون كيصوني ولكن هو ما كيجاوبش. او كيفاش التليفون كيصوني وما كيجاوبش؟ يمكن تعطل ماشي مشكل، راه يمكن مازال ما وصلش، ولكن باش التليفون يصوني وهو ما كيجاوبش، هنا بدات حيره ودخل ليها الشك. الام ما استسلماتش، بقات كل مره كتصوني على ولدها. داز الساعه الاولى والو ما كيجاوبش، الساعه الثانيه، الساعه الثالثه، داز 3 السوايع بالضبط، واخيرا جاوب التليفون ديال ايهاب. ولكن المفاجأة ماشي إيهاب اللي جاوبها، هو واحد الراجل قال ليها إيهاب معانا وفي واحد المنطقة اللي بعيدة على المنطقة اللي ساكن فيها، يعني بلا ما تعييو راسكم، ولكن إلا بغيتو تشوفوا ولدكم مرة أخرى غادي تعطوني فدية ديال 100,000 جنيه. وشرط عليها باش انهم يصيفطوا الفلوس في بزاف ديال النوامر عن طريق فودافون كاش. ردت عليه قالت ليه شوف انا عينيا نعطيهم ليك، غير ما تادي لياش ولدي، الفلوس ان شاء الله غادي يوجدوا في اقل من ساعه. قال ليها صافي انا غادي نعطيكم شويه ديال الوقت، غادي نولي نتصل بكم باش هكا نصيفط لكم النوامر فين غادي تصيفطوا ليا الفلوس. بقات كتقول ليه عافاك، بغيت نسمع صوت ولدي، بغيت نطمن عليه، دوزو ليا، ولكن هو بدون رحمة قفل الخط وسد التليفون وخلاها. المهم في أقل من ساعة كانوا الفلوس واجدين، وبداو كيصونيو على التليفون ديال إيهاب ووالو، حتى شي واحد ما كيرد. النهار كامل وهما كيتصلوا بولدهم والو ما كيجاوبش. النهار الثاني داروا منشور في الفيس بالصور ديال ولدهم على اساس انهم تغيب، وعلى الله وعسى شي حد يجيب لهم شي خبر زوينه عليه، ولكن ما كاين حتى شي خبر. النهار الثاني مشاو لقسم الشرطه وبلغوا على المختطفين، وفي نفس النهار مشى واحد المزارع للارض الزراعيه ديالو بحال كل نهار. واحد شويه هو يتفاجئ بواحد الصاك مرمي فوق الارض. تم اتصل بالعائله ديال ايهاب ديك الساعات، المهم غير شاف الصاك اتصل بهم. غادي تقولوا لي علاش ما اتصلش بالشرطه واتصل بالعائله ديال ايهاب؟ لانه قبل كان وقع نفس الشيء لواحد البنت كانت متغيبه، ومن بعد لقاو الجثه ديالها في واحد الشنطه مرميه في ارض زراعيه. المهم العائله ديال ايهاب مشاو للبلاصه ديال الشنطه ومعهم بزاف ديال الناس من الاهل والاحباب. كانوا متخوفين بزاف انهم يلقاو الجثه ديال ولدهم في الصاك، ولكن داكشي اللي لقاوه كان اسوأ من داكشي اللي كانوا خايفين منه.
لقاو النصف التحتاني ديال الجثة ديال إيهاب فقط. أي إجرام، أي انعدام ضمير، أي انعدام دين وأخلاق. وشنو هو السبب اللي يقدر يوصل بنادم أنه يدير بحال هاد الفعلة، بحال هاد الكارثة؟ المهم الأهل اتصلوا بالشرطة، والشرطة جات لعين المكان باش يعاينوا داك المكان، ولكن اللي كيبان أنه ماشي هو مسرح الجريمة. خداو الجثة باش يفحصوها في مركز الفحص الطبي، وتأكدوا أنه فعلا الجثة كترجع لإيهاب. من بعد راجعوا كاميرات ديال المراقبة ولاحظوا أن إيهاب كان دايز من حتى واحد المقبرة، يعني ديك الطريق ديال المقبرة ضروري ما يدوز منها إيهاب باش يمشي للقرية ديالو. الكاميرات كاينين في أول طريق ديال المقبرة وفي آخر طريق ديال المقبرة. من بعد ما مرات 10 أيام وبعد الجهود المكثفة ديال الشرطة، لقاو النصف الفوقاني ديال جثة إيهاب، لقاوه بنفس الطريقة في مكان واحد آخر وفي أرض واحدة أخرى، ولكن في نفس القرية. الأب ديال إيهاب خدا الإذن من النيابة العامة ومشى باش يدفن ولده للمرة الثانية. من بعد ما مرات ساعتين وأخيرا قبضوا على المتورطين، وكانت المفاجأة بالنسبة للأهالي هو أنه اللي قتل ولدهم إيهاب هو أستاذ مادة الفيزياء اللي كان كيدير عنده الدروس الخصوصية. والغريب في الأمر أنه هاد محمد أو هاد الأستاذ ديال مادة الفيزياء في النهار فاش لقاو الجزء ديال إيهاب التحتاني كتب واحد المنشور في الصفحة الرئيسية ديالو أنه كيترحم على إيهاب، وقال يا ربي تورينا عبرة في اللي دار هاد الشيء. تحريات اكتشفت أن المعلم كيلعب القمر على المواقع الإلكترونية، خسر الفلوس وكان عليه بزاف ديال الديون، وجات له هاد الفكرة هادي الدنيئة أنه يختطف شي حد من الطلاب ديالو على أساس يكون باه لاباس عليه. إيهاب كان باين عليه علامات الثراء، تليفون آيفون، ساعة آيفون، وهاد الشيلاش كان هو الفريسة ديال الأستاذ. في ذاك النهار المشؤوم إيهاب حاول يهرب وحاول يدافع على راسو، ولكن في واحد اللحظة الراس ديالو تقطع وإيهاب مات. الأستاذ اتفق هو والصديق ديالو أنهم يقسموا الجثة ل3 ديال الأجزاء باش يتوهوا الشرطة، ولكن هيهات ثم هيهات. المدرس اللي مفروض يكون قدوة كيعلم وكيربي هو براسو خاصو اللي يعلمو ويربيه ويطبق عليه العدل ديال الدنيا والدين. الله يرحمك إيهاب ويصبر امك وباك وعائلتك كاملة. أما المدرس خاصنا ناخدو منه عبرة. شفتوا القمر اش ممكن يدير في مولاه؟ نتمنى الحلقة ديال اليوم تكون جاوبات على كل التساؤلات ديالكم، وأي جديد في هذه القصة غادي نوافيكم به. ما بقى ليا إلا نودعكم، مع السلامة.